سلاما عليكم، اهلا وسهلا متابعينا هنا وناسنا، الله يحفظكم ويوفقكم. اليوم شرحنا على ال finder، يعني هذا يسمونه جهاز تنصيب مال ستلايتات. باعوله اخوان، انا هذا شرحي اليوم الفيديو لاصحاب يعني الكهربائيين والمهندسين. انا بالنسبة لي جايبه مخليه للثواب، يعني تعرفون شنو للثواب؟ يعني يا اللي يجي اللي يعرف له واللي يعرف يشتغل بيه يجي ياخذه من عندي، يروح هو ينصب الستلايتات مالته، الستلايت مالته. انا بالنسبة لي ما اطلع للعالم ولا انصب بيه، يعني جايبه الي للبيت وللعالم، يعني افيدهم بيه يستفادون من عنده شباب، عرفتوا؟ فانا هذا شنو مخلي شباب؟ للثواب. انا مسوي لك كيبل، هذا فيشتين باعلها متر، متر ونص، بصفحتين فيشتين باله. وهذا الجهاز انا مالت ال finder، الشاحنة مالته تصير حتى مالت ال هذا النانو مالتك مال بالبيت، تقدر تنصب عليه، تقدر تخليه على يا قناة انت تريده وتنصب عليها وتطلع الإشارة، وتقدر انت تقويها هنا، تقلب وهنا تدخل كل شي، حتى هواي أمور تصير بيه. فأنا مجرد أوصل لكم شباب فكرة، هذا أنا بالنسبة لي مخليه للثواب، اللي يعرف له واللي يحب يشتغل عليه يعرف يجي ياخذه من عندي وينصب الستلايتات مالته، يعني الصحن يوجهه بالعموم. فيا عندكم من المهندسين الكهربائيين مخلي له جهاز هيجي للثواب للعالم تستفاد من عنده، جيرانك، اهلك وناسك، عمامك، عرفتوا؟ فانا هاي مجرد الفيديو انزله لكم فكرة لكم. انا عندي حاطه هنا بالورشة مخليه، هاي راح اراويكم الورشة. انا بالنسبة لي مخلي هنا بالورشة، من ضمن الورشة هاي مالتي، الورشة هنا مالتي بالبيت، فمخلي هنا اللي يحتاجه يجي ياخذه، واني خادم لكم، اخوكم محمد علي الصقر. تحياتي لكم. اهم شي share للصفحة والاعجاب والتعليق الحلو، وجزاكم الله خير جزاء.